عم بحكيكي من مكتب مكافحة المخدرات. صدري عم يتخزق لحتى أعرف شو صاير معها. بنتك لورا توقفت عنا اليوم الظهر. روح روح جيب البنت. قاعد تركني احكي معها رواق. شو حكيتي له وسام؟ no، بده يكون بالك طويل. ليش انتي هون؟ ليش؟ ما بعرف، أنا ما خصني بكل شيء صار. آخر الليل. حلفك بأعز ما عندك، شي مرة لورا مجربة الحشيشة؟ يوميا بعد الأخبار على ال MTV.